مجاهد، ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك الله يبارك الله يبارك، ما شاء الله. ترى كلك بركة، بركة الشهادة والجهاد، بركة ما شاء الله. هذا عمك، الله يبارك الله يبارك، ربي يحفظك، الله يسرك، الله يسدد خطاك. الحمد لله الحمد لله، نعمه بالله نعمه بالله. دعي لنا مولانا. وعندي طلب واحد لك، كي تجي داخل الجنة ما تدخلش حتى تدخلني معاك. يرحم والديك، كي يقول لك سيدي ربي يدخل الجنة قول له ما ندخلش حتى ندخل هذاك السيد معايا. ان شاء الله. يرحم والديك ما تنسانيش. صح اديني معاك وعد راك خلاص. والوعد الثاني نهار الانتخابات ما تنساش المرشح تاعنا عبد المجيد تبون، انتخبنا على عبد المجيد تبون، اتفقنا؟ هيا ربي يحفظك.